هاد الجزائريين واحد الحاجة اللي عندهم غنقولها لكم هنا في هذا ال live، الجزائريين ما عندهم حتى قلب، عندهم شي القحاب ديالهم كيحوهم تما في فرنسا، واحد العوازه، السنغال، غانا، كاميرون، نيجيريا، القحاب ديالهم هذوك les burritos ديالهم كيحوهم تما في فرنسا. وعندهم تاني حاجة واحد ال drapeau، فين ما مشاو، كاين العرس، كاين الكره، المحكمه، المخاريه، كيهزوا واحد ال drapeau وشنو كيقولوا فيه؟ 1 2 3 vive l'Algérie. وملي كيشوفوا النصارى داكشي 1 2 3 vive l'Algérie، كيمشيو يشوفوا شنو هي vive l'Algérie 1 2 3 ولا الدرابوات والقلاوي. كاين العرس، المخاريه، الكره، basketball، العرس، كاين مات شي واحد، يعني كيمشيو يعزيو، كيهزو داك ال drapeau 1 2 3 vive l'Algérie، والناس نايضه والروينه 1 2 3 vive l'Algérie. واحد النهار واحد القوري: what the fuck is going on؟ 1 2 3 Algeria، what the fuck is that؟ قلت له الدراشة ولاد القحبات هادو راه ما داروا التقلو، هادو راه 90% ديال الدولة ديالهم عامرة بالرمله، عندهم شوية ديال البحر، شوية ديال البحر في المحيط الاطلسي، الاطلنطي، الاطلسي، اسمحوا لي، شوية ديال البحر اللي عندهم كيصيدوا منه شوية ديال الحوت، و90% ديال الدولة ديالهم فيه 90، 80% ديال الرمله. 1 2 3 vive l'Algérie. شوية ديال البترول ما داروا به التقل، والبنان نساوي 3 المليون.